السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جريدة بوابة عاجل مصر من داخل المؤتمر الجغرافي الدولي الذي يقام بعد 100 عام ويشرف عليه الأستاذ الدكتور محمد السديمي رئيس الجمعية الجغرافية ورئيس المؤتمر. أهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. اهلا بك يا متشكرين. شرف بحضرتك، أقول لكم كل عام وأنتم بخير. يا رب وانت طيب. اهلا وسهلا. المؤتمر بيمثل إيه بالنسبة لمجلس إدارة الجمعية الجغرافية الجديد؟ المؤتمر بيمثل نقلة حضارية كبيرة جدا خارج الوطن اللي احنا بنعيش فيه، لان احنا بنستقبل ابحاث من كل دول العالم عشان نستفيد من تجاربها، والجمعية الان بقى لها نوع من الانتماء لمصر من خلال ورفع راية مصر يعني احنا كان يهمنا جدا ان مصر، شفت حضرتك قد ايه الاجانب موجودين طبعا، وقد ايه فرحانين بان في جمعيه جغرافيه في مصر، وان شاء الله لما يزوروا الجمعيه هتبقى الثقه عندهم في مصر اكتر. فاحنا الجمعيه بالنسبه لنا رفع لواء مصر جغرافيا ورفع الانتماء للشعب المصري من خلال الابحاث العالميه المقدمه لنا. دور الجمعية الجغرافية بالنسبة لأحداث غزة وفلسطين. طبعا احنا عندنا فرع في الجغرافيا اسمه الجغرافيا السياسيه. هذا الفرع بيدرس مشاكل الحدود السياسيه، بيدرس الكيان الاقتصادي وقوه الدوله، بيدرس موقع العاصمه واهميتها. الكلام ده كله لابد ان يدرج في القضيه الفلسطينيه. القضيه الفلسطينيه لابد ان تعالج دوليا، معالجتها دوليا من خلال الاتفاقيات القديمه، الخرائط القائمه، دوله فلسطين القديمه قبل وعد بلفور، السكان الاصليين لفلسطين، كل الكلام ده ان شاء الله يبقى لنا فيه دور كبير جدا. وعملنا ندوتين على غزه واهميه غزه، لان تاريخ غزه كفيل انه يخلي محكمه العدل زي ما جابت لنا طابه ان شاء الله يكون لها دور في عوده الارض الفلسطينيه واقامه دوله عاصمتها القدس الشرقيه. ان شاء الله يا دكتور باذن الله. حضرتك اعلنت عن قرارات جميله جدا اسعدت كل الحضور وسقفوا لحضرتك على الجهود الكبيره اللي الجمعيات الجغرافيه بذلتها بالنسبه لتلك القرارات. ممكن نسمعها لحضرتك؟ هو طبعا احنا كنا في فتره من الفترات بيسعى الجميع لاننا يبقى لنا دور في المناهج اللي بتدرس، لان ده مهم جدا. فكان في اتجاهات لالغاء الجغرافيا من الفرقه الاولى الثانويه، ونفس الوقت البكالوريا الجديده. الحقيقه معالي رئيس الوزراء مشكورا اهتم بخطاباتنا اللي ادانا له فيها اهميه الجغرافيا وادانا له فيها اهميتها للنشء، وبدا يعرض على وزير التعليم العالي وزير التربيه والتعليم، والقرار النهائي ان فعلا الجغرافيا تعود وفي نفس الوقت تكون ضمن مناهج البكالوريا الجديده، وتكون ماده مستقله لما لها من اهميه، وتغيير بعض المسميات داخل هذه المناهج بحيث تتوائم مع او يعني يبقى فيها نوع من المعايشه لما هو قائم الان من تنميه او مشكلات او انتماء للوطن. الجمعيات الجغرافيه قامت ندوه لا للتهجير. جريدة بوابة عاجل مصر ضم صوتها لصوت دكتور محمد سديمي ومجلس إدارة الجمعية الجغرافية المصرية لا للتهجير، وضم صوتنا لصوت الحكومة المصرية لا للتهجير. في نهاية اللقاء بنشكر حضرتك الدكتور محمد السديمي رئيس الجمعية الجغرافية المصرية ورئيس المؤتمر الدولي الجغرافي. شكرا يا فندم. كان معكم دكتور مجد الناظر، جريدة بوابة